سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ والله الا توحشتكم، توحشت نسجل الفيديوهات وتوحشتكم وتوحشت. ايوا ايام هادي شحال ما بقيت حتى شي حاجة. ايوا مع الظروف ومع شحال من حاجة والخدمة وما كنتش مساليه الفيديوهات وبزاف بزاف ديال الظروف. ايوا تحولت من سكنتي، المهم شحال من حاجة. الحمد لله دابا رجعت بخير وعلى خير. انا غادي نسجل معكم فيديوهات، ودابا غتدخل معايا البنوته ديالي في الصوت، وما نعرف واش غتبغي تدخل معايا في الصورة ولا لا. المهم هي في الصوت داخله. سلام البنات. المهم ماما كثرت في الهضرة، اجي ندويو دابا على المهم ديال الفيديو. راه بقيتو كتشوفوا ما فاهمين والو. هادي l'anniversaire ديال ولد خالتي، ما شاء الله دابا دار 3 سنين، وخوالاتي قالوا دابا مجموعين نديرو النشاط. اصلا خوالاتي فيهم النشاط والضحك وداكشي، فما نديرو شي حاجة. اللي شفتو قبل كانت قناة ام انصاف كتصاوب لينا كيكة، وهاد الكيكه نيت راه هي اللي دايراها، ما شاء الله طلعت زوينة. هذه ماشي هي اللي كانت كطرف فيها قبيلة، هذه وحده اخرى صايبت لينا جوج، وحده ديال الشكلاط وحده عادية، وما نقولش لكم مذاق. يا سلام، محتاجش ندوي، محتاجش ندوي ورا الحداكه، محتاجش ندوي، محتاجش. يلا ام انصاف دوزي ال privé، خلصينا على ال publication اللي درنا لك دابا. المهم انتم شوفوا هذا من التصوير ديالي bien sûr. هادشي شوف الاطباق، احنا قلنا نضحكوا بيناتنا ونديروا عيد ميلاد صغير، صدقوا دايرين داكشي تبارك عيد ميلاد نيت تبارك الله، بيتزات ما شاء الله، وحده ديال الطون، وحده ديال الكفتة، les crêpes، هذا كيكة ديال الشكلاط اللي صوبت ام انصاف، وهذيك الطورطه اللي فيها شكلاط من الفوق اللي صوبتها عالم زهره. ها هي واميات ام سلمى جايبه لينا الحلوة اللي مصوبه هي داخله بكل فخامة وداخله. انا راه هي الشيف. ايوا شنو هي ال chef cuisine، انا هي اللي صايبت كاطو ديال l'anniversaire. ايوا شتي، ايوا داكشي تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله. المهم انتم كتشوفوا هنا كنا قادين هادشي، قادينا غير خصنا الباف باش تسمع الصوت مزيان. لا غيتسمع ان شاء الله حتى تشوف شوفي. المهم صافي هنا كنا كنستفو داكشي وكنحطو، بغيناكم تشوفوا معنا داكشي ب les détails، غتبعوا معنا رانا وهاد البنوته هادي غنوليو نلوحو شي فيديو ديال لعبات شي نهار نتريش انا وياه. حاجة ويلي تريشيتي ماشي مشكل، تريش ولا نريشك. المهم انتما كتشوفوا معنا. ايوا اختي هنا انا كنقاد في التلفازه، انا هي خبيرة التكنولوجيا. انا اي حاجة فين ما احتاجوني موجودة. المهم هذه الحلوة اللي صوبت يوميات ام سلمى ما شاء الله، الله يخليها لينا. جات الهلال، هذيك جا الهلال، الهلال حيت محمد امين الهلال. bien sûr غتكونوا سولتوا على كيفاش بغيت نقول لك يوميات ام سلمى، شوف بغيت نقول ماما، وبغيت نقول كيفاش صوبتي الجينواز. oui ها هي دارت هنا البيض ديال البيض، بقات كتطرف فيك، طلع فيه بوحدو بلا سنيده بلا والو باش يطلع هو الاول، وعاد كنضيفو الصفر تاع البيض، عاد ضيف الصفر ديال البيض بشوية بشوية، غتبقى بعدا تطلع البيض ديال البيض ديال البيض صافي، وغنضيف معاه الصفر شوية بشوية شوية بشوية، ونديرو كله نطربو معاه مزيان. عاد ديك الساعة غادي نضيف السنيده. ما عرفتش الفيديو كله صورناه كامل، مصور كامل. مع ديك الساعة كنا كنخدمو، وكنا كاع البانيوات اللي عند عالم زهره خدمناهم كاع مسكينه. الكوكوط اللي بقات بات ليا الكوكوط في ال plan، قلت هي بعدا ندير فيها جينواز، لما بعدا كاينه حاضره الكوكوط ولا ما قلتيش المفيد. دارت السنيده ودابا الطحين، دارت السنيده دير فيه بشوية بشوية بالمعالق باش تعرف القياس. ما كتهش بزاف ديال الدقيق، حيت هي ملي كتطلعي البيض بوحدو، ملي كتطلعي الصفر حتى هو معاه وداكشي كيكون اصلا كتولي ثقيلة. ما كتكونش بحال الكيكه العاديه، خاصك تزيدي فيها بزاف ديال الطحين باش تقال. لا، ما تحتاجيش بزاف ديال الطحين، ما تحتاجيش. هذه اصلا كتكون ثقيلة حيت déjà كيكون طالع البيض ديال البيض وكتزيدي مع الصفر، يعني كتكون déjà ثقيلة. بصح تحتاجي مع واحد الكاس بحال هكاك على حسب المعالق وعلى حسب على حسب النوعية ديال الدقيق. تقريبا كاس، وقيله كاس ما واصلش كاع، كاس ما درتوش كامل. ها هو شفتو باقي فيه. غنسوس ما عقلتش. المهم زيد غلطت سمعوا لها، خطأ تقني. لا عرفتي علاش؟ وش لا عاد انا كناخذ بالغرامات، دابا هادي درتها عيني ميزاني بالمعلقه. صافي ها انا الحادقه كنحط لكم في القليه يصاوب راجل. راجل خالتك ام انصاف، ولا نقولوا لها باش ندير يوميات ام انصاف. خلصنا وانا ما عقلتش على سميت القناة. راجل يوميات ام انصاف، راجل خالتي وصافي. كما هي كتصورنيش، هي كتصورني. ايوا صافي هنا كنقاد داكشي اصلا مقاد صافي، حنا كنصوروا يعني بحال الصحافة ديال الدرب. ولكن داك الشيء ما شاء الله جا زوين، ما كرهناكمش البنات، تحضروا معنا كاملين. هاد الزواق انا اللي درتو. اييه تحضروا معنا داك الشيء قد لك. سكتي جاتي العراضه ما كاينش العرض. شنو؟ العراضه هكا يجيو يشطحوا لينا ويمشيو. ايوا المهم هنا كاين اش كنوريو صافي داكشي اللي الحلوة المحفوره اللي كلا منها محمد امين. وما قلناش على ال flan، درنا ال flan. درنا ال flan. المهم هنايا في الغدا ديال النهار ديال l'anniversaire ماما وخوالاتي داروا واحد القصريه ديال الكسكسو. يا سلام، واخا سخونة ولكن تلحسات القصريه. جات بنينه غزاله بواحد الكتف. ما شهيتكم البنات، تمنيتكم بسلامه كاملين بسلامه.